زينة شلون محترقة زين؟ اي عمة ما شاء الله كلش حلوة، صايرة محترقة، صايرة هيك تلمعين مثل الرمانة. من رحت اكشف سوالف الشيخ احترقت هيجي، من الصبح للمغرب تتمددين هيجي على الساحل، كلش حلو. حلو طبعا، ليش أنا شايفة الساحل؟ انتي ليش ما تجين؟ انتي هم تحترقين وتصيرين برونزية. لا عمة انتي ما تعرفين حميد ايش قد يغار، واصلا لو يعرف انتي هم رايحة راح يعصب عليك هم. خلي يفتح حلقة بس، خلي بس يحكي شي، والله لا اقص لسانه بمقص هيجي اقصه واذبه للكلاب، خل ياكلوه. واصلا اني هم عندي رجال، ليش هو يتدخل؟ والله اني هم عاجبني اروح على الساحل، بس اخاف من حميد. كافي عاد، انتي شقد خوافة ها؟ باعي صفية شلون بلحظة وحدة كذب 100 كذبة على رجلها، وتظل تفتر وتحول وتسوي باللي يعجبها، وظلي انتي فاهية وخوافة، صيري مثل صفية، ايش ناقصك انتي؟ لا عمو اني ابد ما كذبت على حميد وما اقدر اكذبهم عليه. لا عيني انتي ابدي بهاي، هسه هي كذبة صغيرة، هو مكان بحر حصو شمس، انتي هم حقك. هي اشتريت صمون تازه واشتريت زايد شوية، لان احنا نربي هنا ناس ايتام بالبيت، هم حسين وفكرت حتى يشبعون على مود هاي. انا اتخبل على هذا الصمون. حميد اريد اقول لك شيء. قولي زينة. هاي هاي شبيك شكو؟ تريد بيض بالريوق حميد اسوي لك؟ اريد زينة اريد. ايه باوع شقول حميد، عندنا ذكر مال المرحوم الشيخ، واذا ما رحنا يزعلون ها، واني وزينة راح نروح هناك. ها الله يتقبل، ما شاء الله سبحان الله. اني اخبر عمو نوري، اني هم اروح. لا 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 ما يصير ما يصير، بس النسوان يجون على المولد، ماكو رياجيل. اي بس نسوان حميد، اقدر اروح اني هم عادي مو حبيبي؟ روحي زينة حبيبتي. يمه والله من فتت على البيت ما انتبهت وجهك. شنو هاي انفجر عليك بارود؟ شنو هاي؟ يا الله. لا عيني كنت انظف فاصوليا بالحديقة والشمس جاية علي واني نايمة جوا الشمس، وقعدت شفت نفسي صايرة هيجي محترقة. والله اقسم بالله صايرة مثل لاعب برازيلي. باعي باعي. شنو هاي؟ عمه هم زين جبتيني اني هم هنا حتى غير جو شوية. زينة هذا من حق النسوان، يعني إذا الرجال ما ينطي هالحق للمرأة أنت لازم تاخذين حقك بيدك. عمه الصحفيين جايين، أنا رايحة على البحر، إذا يصورونا حميد ويشوفني راح يموتني والله. عمه ما أقدر أنا رايحة. تمام لا تبعدين هواية ها زينة، ولا تخافين. تمام عمه. ديري بالك ها. لك عمه لا تخافين عليها، عوفيها خلي تروح، المي مو عميق. اويلي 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 دمار، باع الشمس تخبل، بس باع اليوم ايش قد حلو. عندنا احسن نوعية مال الشمسية. ساعديني عمه، هاي زينة جاي تغرق. ايه باوع شلون تصيح، ساعدوها. ولك باوع شلون يباعون، ما حد بيهم يتشيد، ما عندهم ضمير هذولا. تروحوا انتوا ساعدوها. عمتي تحكي صدق صحيح، يلا الحين نمشي يلا. اجيت زينة. شيخي ولك شيخي صدق، احنا ليش نزلنا؟ احنا ما نعرف نسبح. ولك غبي، هسه يلا حجيت اثول. ساعدونا. هم غرقوا، لحقوا لحقوا ساعدوهم. النجدة النجدة ساعدوني. نعم أعزائي المشاهدين، الآن هنالك حادث غرق أمامنا ووضعها لا يبدو جيد، وهنالك اثنان حاولا المساعدة ولكن لا يعرفان السباحة. هناك شاب أخرج الفتاة من البحر ولكن الفتاة فاقدة الوعي. زينة كنتي بنتي يا معودة، بنتي والله ما تتنفس. سووا لها شيء، سووا شيء. ماكو احد يساعد، لازم تنفس اصطناعي. انا جايكم، انا بوسها. ما قالوا بوسه، قالوا تنفس صناعي. توخر على صفحة. زينة قعدتي؟ الحمد لله يا ربي، الحمد لله والشكر، رجعت لي كنتي. احمدك يا رب.